بتدافع عن شيء شاذ، هو أساسا شاذ في الحياة، اسمهم شواذ. شاذ يا ولاد الكلب. قبل أي حاجة، وقبل السلام، وقبل الكلام، وقبل أي شيء حصل أو كان، سيبك من أهلي، سيبك من زمالك، سيبك من منتخب، سيبك من مصر، سيبك من أي دولة عربية، من أي دولة أجنبية، أي دولة أوروبية. حابب أقول كلمتين في الحوار اللي هيحصل بتاع الشواذ وآل قوم لوط. لو إحنا هنكون وسيلة للدعاية ننسحب أحسن. واللي هيقول لك دي كورة وملهاش دعوة بالبتاع ده يروح مع قوم لوط ويقعد. حرفيا يروح مع قوم لوط ويقعد. مش هنكون وسيلة لدعاة ولاد الوسخ، للوساخة والعفانة وقلة الأدب. وقوم لوط بلديا عربية في مباراة، ويختاروها من البداية إن مباراة مصر وإيران إنها تكون فيها دعاية عن الشواذ، عن ولاد مش عارف بصراحة، مش عارف أقول إيه. لو المشوار فيه انسحاب ننسحب. لو رجولتنا واعتراضنا وحاجتنا وديننا وكله هيكون في الانسحاب ننسحب. حرفيا ننسحب. بلاش نكون سلبيين، وبلاش نطاطي عشان احنا فزنا بمباراة وممكن نصعد لدور اللي بعديه، ان احنا نطاطي ونعمل نفسنا مش شايفين زي تصريح حسام حسن والكابتن احمد شوبير. الكابتن احمد شوبير بيقول لك ايه؟ بيقول لك بلا مثلية بلا عسلية. محدش يطلب من منتخب مصر انه ينسحب ضد ايران خالص. احنا شغالين في الكورة ومش مركزين في حاجة غير الكورة. لا يا كابتن، احنا لينا ديننا، لينا الدين بتاعنا. ديننا اللي قالك عن القوم اللي زي كده قالك ايه؟ فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. ده ربنا اللي قال وما هي من الظالمين ببعيد. انتوا ليه عايزين تخبوا وشكم وتدفنوا دماغكم في الرمل زي النعام؟ ده ربنا اللي قال على قوم لوط. واحنا عايزين نعمل دعاية في مباراة مصر وإيران، او يا عم احنا مش هنقبل، بس ما نقبلش ننسحب ويحصل اللي يكون. انت لما تنصر دينك غير لما تنصر اعدائك. اشمعنى ما فيه؟ اعتبر قام يعني مباريات عدة حصلت. اشمعنى في مباراتك انت؟ عشان انت المباراة الدولة الوحيدة او الدولتين الوحيدة اللي اسلامية، دولتان اسلاميتان. سيبك من شيعي، سيبك من سني، سيبك من كل الافكار. الدولتين اختاروا دي. ده لا هيقبلها مسلم ولا مسيحي ولا حتى يهودي. الجرف ده مش هيقبله غير الجماعة بتوع الجرف، آل قوم لوط. اللي هيدافع عن حوار زي كده يا جماعة والله العظيم يمين الله يتحاسب زيه زيهم. زيك زيهم، زيك زيهم، هتكون زيك نفس العقاب. ربنا هيجعل عليه يعني ربنا في قوم لوط جعل عاليها سافلها وأمطر عليهم حجارة من سجيل. ربنا أمطر عليهم حجارة من سجيل.
كل اللي انتوا هتعملوه او اللي انتوا عايزين تعملوه، اعملوا الدعايه بعيد عن المباراه، بعيد عن المباراه. انا لو واحد من ضمنه كنت موجود وحصل اللي حصل، او ان هيحصل اي شيء كان، ان رايه هتكون موجوده او رايه الحكم او مهما كان مين، هتترافع بالمثليه، همسكها هكسرها، هنسحب بشرفي، انسحب وانا راجل، ما انسحبش وانا موجود، ما العبش وانا حتى لو هفوز بالمباراة، لو هاخد كاس العالم مش محتاجه لو هعمل دعاية للاعلان زي كده، دعاية الوساخة زي كده لقوم لوط، دعاية لعالم وسخة. ده رد على كابتن احمد شوبير بالآية. يا كابتن احمد شوبير، مش عشان السبوبة مهما كانت السبوبة، والله العظيم بص انا بحبك وبحترمك، عارفك انك بتعمل خير كتير، بس دي مقولة ما تقولهاش، ولا تقول لي مثلية ولا عسلية، مفيش حاجة اسمها كده. في حاجة اسمها نطلع على الشاشة ارفض. الاتحاد المصري لو وافق ان حاجة تكون زي كده حتى لو وسط الجماهير، اصلا ما فيش جماهير، الجماهير الموجودة جماهير مصرية وجماهير ايرانية، والاتنين مسلمين مسيحيين مهما كان، الدينيا بيرفضوا هذا. الدين الإسلامي والدين المسيحي بيرفض هذا، مسلم سني شيعي بيرفض هذا، مسيحي معاها الأديان طبعا بتاعتهم أرثوذكسي أو حاجة تاني الله أعلم طبعا في أديانهم طبعا أو الانتماءات بتاعتهم، لكن لهم كل الاحترام، أقرب الناس إلينا في الدين وفي كل شيء. نيجي عاد لتصريح مين؟ كابتن حسام حسن، اللي بالنسبة لنا كان كارثة، بالنسبة لنا كان كارثة. لما بيقول لك الاحتفال بالشواذ في مباراة مصر وإيران، نحن نركز في كرة القدم فقط، الفيفا هو الذي يدير المنظومة، واتحاد الكرة المصري هو الذي يتعامل من الناحية الإدارية، الاحترام للجميع والعدالة هي مبادئ الفيفا. الاحترام للجميع يا عم لما يكون فيه احترام، ده مش احترام يا كابتن حسام. انت عايز ربنا يكرمك ازاي؟ مش فاهم، عايز ربنا يكرمك ازاي انت بحاجة زي كده؟ عايز ربنا يكرمك ازاي؟ انت عايز ربنا يكرمك وانت بتقول الشواذ ونحترم مش عارف ايه والفيفا تحترم؟ انت هتطبل في غلط، وهتطبل مع مين، وهتطبل لمين؟ احنا بندعمك من اول يوم، الشعب كله وراك، الشعب فرحة هستيرية لما تعادلت مع بلجيكا، ولما فزت على نيوزيلندا، ودي كانت قبل ايران يحصل فيها النجاسه والقذاره دي. مش عايزينك ولا عايزين المنتخب ولا عايزين كاس العالم ولا يلزمنا. هنلعب بيلي ومش هنلعب في كاس العالم، هنلعب بيلي مش هنلعب في كاس العالم. ده انت ربك بيقول لك في سوره الحجر بيقول لك: فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. ده ايه ده؟ كله جاي بالعذاب، كله جاي بالعذاب، يمين الله كله جاي بالعذاب. انتوا فاهمين؟ كل آية جاية آخرها عذاب، وحجارة من سجين وأمطرنا عليهم. وكلمة أساسا حتى كلمة مطر لما بتنزل عليك الماء من السماء ما يقولش الدنيا بتمطر. أيوة بتقولش الدنيا بتمطر، قول غيث. أصل مطر دي ما ذكرتش في القرآن إلا حيث وأمطرنا عليهم حجارة، وأمطرنا عليهم حجارة أنزلت للعذاب. المطر كلمة مطر في القرآن أنزلت للعذاب. فما تحطوش، أنا ما بتكلمش في دين، أنا برد بالدين، برد باللي انا اتعلمته، برد بعقيدتنا، برد بديننا، برد باخلاقنا، برد بحياتنا، مبادئنا كمسلمين كعرب على الاقل، كمسلمين كمسيحيين برد بيها. انا برد بقانون اخويا المسلم واخويا المسيحي، انا برد بقانون.
ما تاخدنيش في ناحية انت بتقول لي بالدين والدين، يا عم انا ما بقولش بالدين، انا برد عليك من حاجات في الدين، برد عليهم من ربنا. ربنا قال لي في الحياة دي، لا ربنا مش هيحلل ده قوم لوط يعني. مش هقول لك إيه. والله العظيم ما عارف اقول لك يا كباتن. والله العظيم لو هنخسر يعني دنيانا اعتراضا على شيء زي كده ان هو ما يحصلش في مباراتنا، شرف. شرف. يكش حتى الكرة تقف في مصر 50 سنة، يكش ما يكونش في كرة خالص، بس ساعتها انت وقفت بشرف. ويكفيك شرف انك انت بتدافع عن مبدأك ودينك واخلاقك وعرضك بتدافع عن شيء شاذ، هو اساسا شاذ في الحياة، اسمهم شواذ. شاذ يا ولاد الكلب. انتوا ايه الجرف والنتانة والعفانة اللي انتوا فيها؟ بعاملين الدنيا دي كلها ليه؟ اشمعنى؟ انا مش هقول اكتر من حسبي الله ونعم الوكيل في اي حد يتدخل ان الامور دي تمشي وان الحياة دي تحصل في منتخب مصر. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. لا مسلم ولا مسيحي ولا أي ديانة من دياناتنا العظمى هتوافق أو تكون مسامحاكم إن في حاجة زي كده تحصل. إن شاء الله منديل هندي يترافع بنفس الألوان، مش هنسامحكم. ساعتها هنقول منتخب مصر مات، وحسام حسن والاتحاد ده يمشوا. اللعيبة دي ما تقعدش في الملعب، ما تلعبش تاني في مصر، روحوا عندهم هناك ويلعبوا في الشواذ. دي الكلمتين اللي عايز أقولهم لكم. فنتمنى لو مفيش حاجة حصلت من ده كله، أتمنى فوز مصر طبعا 1-0. وافتكرها حصلت زي كده أتمنى خسارة الاتنين بولعهم في الملعب. باللي حاضرين دمتم في أمان الله. السلام عليكم.